تهجين الماعز يعني تزاوج ماعز من سلالات مختلفة بهدف تحسين صفاتها الوراثية مثل الإنتاجية والمقاومة للأمراض والتكيف مع الظروف البيئية المختلفة. وتتميز فوائد تهجين الماعز بتحسين الصفات الوراثية والإنتاجية وتقليل خطر الإصابة ببعض الأمراض الوراثية. ويمكن أن يتم تهجين الماعز بين العديد من السلالات المختلفة، ومن بين السلالات التي تنجح في التهجين مع سلالات أخرى هي: 1. سلالة الماعز البويري، وهي سلالة أصلها جنوب إفريقيا، وتتميز بالقدرة على البقاء في الظروف القاسية والإنتاجية العالية. 2. ماعز الألبين، هي سلالة من الأغنام المعروفة بإنتاجها للحليب عالي الجودة، وهي سلالة معتدلة المناخ، يعتقد أنها نشأت في جبال الألب في فرنسا وسويسرا. تتميز ماعز الألبين بحجمها الكبير وقوامها القوي، وتتراوح ألوانها من الأسود إلى البني والرمادي والأبيض. وتتميز بأذنين طويلتين ومنتصبتين على الرأس. تعتبر ماعز الألبين من السلالات الشائعة في مزارع الألبان، حيث تعتبر إنتاجية الحليب لديها عالية جدا، حيث يمكن أن تنتج ماعز الألبين ما يصل إلى 4 لترات من الحليب يوميا. ويتميز الحليب الذي تنتجه بارتفاع نسبة البروتين والدهون والكالسيوم، ويمكن استخدامها في صنع العديد من المنتجات الألبنية مثل الجبن والزبدة واللبن. 3. ماعز السانين، هي سلالة من الأغنام المعروفة بإنتاجها للحليب عالي الجودة، وهي سلالة تنتمي إلى سويسرا، ويعتبر إنتاج الحليب لديها من أعلى المستويات بين السلالات الأخرى. تتميز ماعز السانين بحجمها الكبير وشكلها المستطيل، وترتفع أذنها بشكل أفقي ومستقيم، وتتراوح ألوانها بين الأبيض النقي والأصفر الفاتح. تعتبر ماعز السنين من السلالات الشائعة في مزارع الألبان، حيث تعتبر إنتاجية الحليب لديها عالية جدا، حيث يمكن أن تنتج ما يصل إلى 3 لترات من الحليب يوميا لمدة تصل إلى 10 شهور في العام. ويتميز الحليب الذي تنتجه بارتفاع نسبة البروتين والدهون والكالسيوم، ويمكن استخدامه في صنع العديد من المنتجات الألبانية مثل الجبن والزبدة واللبن. 4. سلالة الماعز النوبية، وهي سلالة أصلها شمال إفريقيا، وتتميز بالإنتاجية العالية للحليب واللحم والجلود. 5. سلالة الماعز الشامي، وهي سلالة أصلها سوريا، وتتميز بالإنتاجية العالية للحليب واللحم والجلود. وتختلف فوائد تهجين الماعز باختلاف السلالات المستخدمة في التهجين، وعادة ما يتم اختيار السلالات المناسبة حسب الغرض من التهجين والظروف البيئية المحيطة.